السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة نسرين وعمران. اليوم غنقدم لكم الهامبرغر تيجي بطريقة غزالة وبحال ديال المحلات وبطريقة سهلة واقتصادية. انا هنايا خديت نص كيلو ديال الدقيق الابيض ومعلقة ديال الخميرة الفورية ومعلقة صغيرة ديال السكر سنيدة وقبيصة ديال الملحة. انا هنا غنديرهم في العجانه وغنزيد عليهم كاس ديال المدافي باش غنعجنوا هاد العجينه. واللي ما عندهاش الحليب يعني تكتفي غير بالماء او تخلطوا الماء والحليب. انا هنا درت الماء شويه دافي مع الجو سخون صافي. غنخلي العجانه ديالي تتخلط ليا العجين كامل ودلكو. كيف ما شفتوا معايا ان العجينه راها مرخوفه شويه، يعني ما نخليوهاش انا مرخوفه بزاف وما يعني نقصحوش العجينه تاني بزاف. يعني هي قد ما جات مرخوفه العجينه يعني قد ما الخبز ديال الهامبرغر تيجي معانا مزيان وتيجينا رطب. اما لا قصحنا العجينه الخبز ديال الهامبرغر تيجي شويه قاصح. من الاحسن نخليو العجينه مرخوفه. صافي كما شفتوا انا غنضيف هنا 2 معالق ديال الزبده يكونوا بحراره المطبخ. هنايا غتخليوها صافي تبقاو ديركو في العجينه ديالكم تتنسجم هذيك الزبده مع العجينه. كيف ما شفتوا انا راه ما خليتش العجينه نهائيا تخمر، يعني غنخدموا بها هذيك الساعه. كيف ما شفتوا معايا راه العجينه راها رطبه بزاف. انايا هنايا غندير الكرز ديالي، يعني غنديرهم كويرات متوسطين، ما غنديرهمش كبار بزاف. يعني انا هنايا درت في كل وحده فيها 80 غرام. يعني واللي بغات دير يعني تزيد غير تاني الحجم ديالهم، يعني تتبقى عينها ميزانها. يعني لو بغيتي ديرهم صغار من هكا ديروهم، بغيتو ديرهم كبر من هكا ديرهم. انا يعني تنفضلهم يكونوا هكا متوسطين يعني تيجيو حسن. صافي انا هنا غنبقى نقاد في الكريسات. يعني الميزان تيعاوننا، اللي عندها الميزان راه تيعاونك الميزان بزاف، يعني تيجيو متساويين وتيجيو الكريسات يعني كاملين تيجيو مقادين. اما لما كانش الميزان يعني عينك ميزانك. صافي انا هنا غنكمل العبار ديالي، يعني غندير فيهم 80 غرام 80 وجوج، يعني ماشي بالضروره تكون 80 غرام قد. كما شفتوا انا العجينه راه تلصق في اليدين. صافي هنا غنكمل الكريسات ديالي كلهم بالعبار. انايا هنايا دهنت شويه يديا بالزيت، يعني ما تقاويوش. الا بغيتو دهنوا بيديكم بالزيت ما تقاويوهمش بزاف لان العجينه كما شفتوا تتلصق. يعني خاصني ضروري ندهن شويه يديا بالزيت باش العجينه ما تبقاش تلصق ليا في يديا. كما قلت لكم. صافي انا هنايا غنكمل. صافي انا هنايا غنبدا نجمع فيهم، يعني نحاولوا ما نديروش الدقيق. كيف ما شفتوا تيجيو هكا دايرين، نحاولوا نقادوهم باش يجونا دايرين ويجونا مقادين. كما قلت لكم ان العجينه راها ما تتخمرش، غير تعجنوها غتبداو تخدموا فيها في هذيك الساعه النيت، يعني علاش يجي ساهل.
صافي غنبدا نجمع في العجينه. كما قلت لكم راه تتلصق ليا العجينه، ما بغيتش ندير فيها الدقيق حيت الا درت فيها الدقيق غتزيد تقصاح. صافي غنبقى على هاد الطريقه تنكمل الكريسات ديالي كاملين. كيف ما شفتوا انا يا اما غنقرصهم بايديا يا اما ديروا ليهم المدلك، يعني كما درتو معاهم، وتخليوهم رقاق ثاني بزاف. يعني عينكم ميزانكم كما شفتوا بحال ما هكا، يعني ما ترقوهمش يعني بزاف. يعني اللي بغات تخدم بالمدلك تخدم، واللي بغات تخدم غير بايديها تخدم بيهم. يعني كما قلت لكم ان العجينه رطبه بزاف، يعني كما غديروا معاها غتجيكم. كما شفتوا انا متنقويش الدقيق بزاف حيت العجينه تتلصق ليا، يعني ضروري خاصني ندير شويه دقيق في سطح العامل. يعني العجينه راه مترققهاش بزاف، تنخليها شويه غليظه. صافي غنكمل هاد الكريسات ديالي كاملين ونديرهم في حلاطه، وديك الساعه غنخليهم يخمروا. حيت هاد العجينه يعني تتبغي تخمر غير مره واحده، ماشي جوج المرات، باش تجي هذيك العجينه ديالها رطبه. يعني ومن تخدموا بهاد العجينه وطيب لكم اللي شاطت لكم، يعني ممكن تحتفظوا بها في المجمد. يعني انا تندير بالزيت وتنحتفظ فيها في المجمد، وتتبقى ليا يعني متى نبغي نجبدها نخدم بها تنخليها غير تحيد منها داك الثلج اللي تيكون فيها. صافي وتنسخن الخبيزات ديالي ونخدم بهم. كيف ما شفتوا يعني بحال الطريقه. هنايا راه باقيين ما خمروش، يلا غنغطيهم ونخليهم يخمروا، ونحيد هذيك الزوائد ديال الدقيق. صافي ونغطيهم دابا وغنخليهم يخمروا، عاد غندهنهم بالبيض. انا هنايا درت بيضه كامله مع شويه ديال الحليب، نخلطهم مزيان. لان الجو سخون يعني فضلت ندير عليهم غير منديل، وتا الخميره ما قويتهاش فيهم بزاف. يعني راه بالزربه خمروا ليا يعني 20 دقيقه خمروا، يعني ما داوش معنا حتى الوقت بزاف. يعني هذا همبرجر الخبز ديالو، او انا غنوريكم كيفاش الطريقه غنصايبوه، يعني منزلي وصحي وبالنسبه للوليدات تيعجبهم. صافي انا هنايا غندهن الخبيزات ديالي كاملين. كيف ما شفتوا ان الخبيزات راهم خمروا، يعني ما رقوهمش بزاف وما تياخذوش معنا الوقت حيت الحال سخون بالزربه خمروا. صافي انا هنايا غندهن الخبيزات ديالي كاملين، وعاد ندير فوق منهم الزنجلان. واللي بغيتو غير دهنوهم وما ديروا فوق منهم لا زنجلان لا والو، يعني حتى هما تيجيو زوينين. انا هنا في هذه اللحظه راني شعلت الفران وخليته يسخن.
يعني ما غندخل فيه الخبيزات، غنقصو ونخلي الخبيزات يطيبوا على المهل باش ما يتحرقوش. كما شفتوا انا هنا مخلطه الزنجلان الابيض مع الزنجلان العادي. دابا غندخلهم للفران. كما شفتوا تيطيبوا على هذا الشكل وتيجيو رطبين وتيجيو خبيزات زوينين وساهلين. دابا انا هنايا غناخذ الكفته. انا هنايا استعملت غير الكفته ديال الدجاج، درت فيها غير شويه البزار وشويه التحميره او الفلفل الاحمر، ودرت فيها غير شويه البزار وشويه التحميره، ودرت فيها شويه مليحه صافي، ودرت فيها نص معلقه ديال القزبر يابس. يعني همبرغر اقتصادي. يعني هنا استخدمت غير الكفته ديال الدجاج صافي. انايا كورتهم ودرتهم فوق المقله كما تتشوفوا باش يجوني مقادين. هنا غنخليهم يطيبوا. عاد غنقطع هنايا مطيشه غنديرها رقيقه. يعني رقوا مطيشه، ما تخلوش مطيشه غليظه بزاف. يعني ما فيش المكونات بزاف، في غير البصله ومطيشه والخس والفرماج المربع. يعني هادشي كاع تلقاوه متواجد في المنازل ديالكم. كما شفتوا معايا انا غنقطع البصله رقيقه. هنايا انا شديت الخبيزات ديالي قطعتهم وغنديرهم فوق هذاك لاصوص ديال الكفته، نيت باش يشربوا ليا هذاك ليدام. يعني اللي ما بغاش ديرهم ما ديرهمش، يعني تتبقى اختياريه صافي. انا هنا شديت الصلصه، يعني اي صلصه عندكم غديروها. تقدروا تخدموا غير بالكيتشوب ومايونيز تخلطوهم، يعني حتى هما تيجيو بنان. يعني الطبقه الاولى غندير مطيشه وغنزيد عليها البصله ونضيف الخس والكفته. انا هاد الصلصه عندي موجوده، يعني كما قلت لكم تقدروا ديروا غير الكيتشوب. ونديروا الفرماج المربع، يعني ساهل تيوجد في اقل من نص ساعه نقدروا نوجدوه. يعني متى ديروا الكريسات الصغار يعني تينفعوكم، يعني احسن من الكريسات الكبار، وخصوصا كان اللي عنده بزاف الوليدات. كيف ما شفتوا تيجيو على هذا الشكل.
وانا قدمتهم على هذا الشكل بحال ما هكا. وبالصحه والراحه. واللي عجب الفيديو ما تنسانيش بالتعاليق واللايكات. دابا غندوز معاكم باش نصايبوا بيتزا اقتصاديه حتى هي وبالزربه تصايبوها، يعني وما تاخذش معكم الوقت بزاف وبدون مجهود. يلا معايا باش نشوفوا طريقه التحضير والمقادير. انا خدت 300 غرام ديال الدقيق على حساب اللاطه اللي عندك، كبيره صغيره، يعني ضروري خاصك تزيدي الدقيق، شويه الملحه، معلقه ديال الخميره الفوريه او خميره الدار، وتندير 2 معالق ديال زيت الزيتون، حيت زيت الزيتون تيعطي واحد البنه صافي. وغندير نخليها تعجن، وغنضيف عليها الماء دافي. كيف ما شفتوا انا العجينه تنخليها شويه جاريه، يعني بحال الشيار، حيت غنديرها في اللاطه، يعني ما غتمحنيش. قد ما كانت العجينه مرخوفه قد ما تكون زوينه وتجي رطبه بزاف. صافي هنايا غنخلي العجينه تبقى تدلك في بيتزا كما قلت لكم، نخلي العجينه تبقى تدلك. كيف ما شفتوا شو العجينه كي تجي رطبه. صافي انا هنايا درتها في جبانه وغنخليها تخمر، يعني تيضاعف ليا الحجم ديالها. هنايا انايا خديت الفلافل، يعني خديت غير الحمراء والخضراء والبصله قطعتهم. خديت هنايا مطيشه الحك زدت عليها الماء، وخديت هنايا الزيتون الاخضر والزيتون الاسود، وهنايا الموتزاريلا. اللي ما عندهاش موتزاريلا تكتفي غير بالفرماج. كيف ما شفتوا العجينه هنايا راه خمرات وتضاعف الحجم ديالها. دابا غنخوي هذاك الهواء اللي تيكون فيها لداخل. انا هنا خديت اللاطه ديالي، درت فوق منها الورق والزبده، وغندير هنايا واحد شويه الزيت، يعني غندهن به ورق الزبده. واللي ما بغاش ديرها يعني ديرها نيشان في اللاطه. كيف ما شفتوا راه قلت لكم العجينه راها جاريه. غنضيف عليها شويه الزيت باش تسرح ليا في اللاطه ديالي مزيان وما تمحنيش. يعني هاد البيتزا تتحضروا في اقل وقت ممكن عندكم، وسهله واقتصاديه، ما فيها لا طون لا والو. وبالنسبه للطون يعني اللي بغات تستعمل الطون ديرو. انا هنا فضلت من الاحسن بلا ما ندير فيها الطون، يعني كنت غنكتفي غير بالبصله والفلافل. يعني انا هنايا راه تنستعمل الفلافل خضرين، يعني ما تنديرهمش طيبين، حيت هما اصلا تيطيبوا مع البيتزا داخل في الفران. وبالنسبه للصلصه خديت 2 معالق ديال مطيشه الحك، زدت عليهم الماء وزدت عليهم شويه الزيت وزدت عليهم شويه البزار وشويه الملحه. صافي انا هنا غنبقى نرقق فيها مزيان، يعني ما تخليوهاش غليظه، حاولوا ترقوها مزيان كما قلت لكم. يعني الدقيق على حساب اللاطه اللي عندكم نتوما في الدار. انا هنا عندي اللاطه صغيره، يعني اكتفيت غير ب 300 غرام ديال الدقيق. صافي كما شفتوا معايا انا رققت الجنيبات ورققت الوسط، حيت هي ديجا غتدخل الفران غتنفخ. انا هنا في هذه اللحظه راني ما تقبتها ما والو،
يعني خليتها بحال ما هكا، ولكن رققتها مزيان. دابا غنضيف مطيشه هي الاولى. صافي غنبقى نسرح مطيشه فوق من العجينه ديالي. عاد غنضيف عليها البصله والفلفل، يعني او ممكن تخليوها غير بحال ما هكا، يعني ديروا غير مطيشه والموتزاريلا، يعني تيبقى لكم الاختيار. انا هنا الزعتر راني ما درتوش في العجينه، واللي بغات دير الزعتر في العجينه ديرو حتى هو تيجي بنين. انا غنبقى نضيف الفلافل، غنستفهم على شكل عشوائي. وانا هنا في هذه اللحظه راني مشعله الفران، وما تنكونش ناقصه الفران بزاف، يعني نخليها تطيب على 210. يعني البيتزا خاصك ما تنقصيش عليها الفران، نقصي عليها الفران تسكر وما تجي شويه قاصحه. غنديرها الفوق حتى نحس بها راها طابت، عاد نهبطها لتحت باش تحمر ليا ديك شويه الموتزاريلا. هنا غنضيف الزيتون، يعني الموتزاريلا تنخليها هي الاخرى. يعني الزيتون الكحل تيعطي واحد الجماليه في البيتزا، يعني واخا تكوني ما دايره فيها والو، ولا درتي الزيتون الكحل وموتزاريلا ومطيشه يعني تيجيو زوينين. دابا غنضيف موتزاريلا كما قلت لكم، اللي ما عندهاش موتزاريلا تكتفي غير بالفرماج. انا هنا خديت شويه الزعتر غنحكوه بين يديا، حيت الزعتر تيجي بنين في البيتزا. وغندير نضيف واحد 2 معالق ديال زيت العود او زيت الزيتون، يعني زيت الزيتون تيعطي بنه زوينه في بيتزا كيف ما شفتوا تجي بحال هاد الطريقه. دابا غندخلها للفرن ديالي كما قلت لكم راه سخون. صافي من بعد ما طابت خرجتها، خليتها شويه بردات يعني، وغنقطعها على شكل دائري بحال ما هكا، واللي بغات تقطعها مربعه يقطعيها. انا هنا فضلت نقطع على شكل دائري كيف ما شفتوا، يعني غتجي على هذا الشكل هكا. ودابا يلاو معايا ندوزو باش نحضروا طاكوس منزلي تيجي رائع وتيجي غزال وساهل وبحال اللي تتاكل في المحلات وصحي. انا هنا خديت 2 بصلات صغار قطعتهم، هنا خديت نص معلقه ديال السكينجبير، ونص معلقه ديال الفلفل الاحمر، نص معلقه ديال القزبر يابس، وشويه ديال البزار، وصدر ديال الدجاج، ولا موطار يعني هو اللي تيعطي البنه زوينه، والحامض والزيت العادي.
او زيت المائده. انا هنا غنضيف البصله، غنشحرها شويه، وغنضيف 2 معالق او 3 المعالق ديال زيت المائده. صافي انا هنا حطيت البصله ديالي تشحر. عاد غنضيف عليها الدجاج. الله. انا هنا راني ناقصه البوطه، يعني ناقصه العافيه مهيله باش ما تحرقش ليا هذيك البصله. صافي غنبقى نستمر نحرك فيها. كيف ما شفتوا راه بدات تتحمر شويه. عاد غنزيد نضيف عليها الدجاج او صدر ديال الدجاج. انا قطعته شرائح غليظه شويه. غنضيف معلقه كما شفتوا راه عامره ديال لا موطارد. يعني هنا لا موطارد راه تيجي بنين بزاف في الطاكوس، يعطي واحد البنه رائعه. صافي وغنزيد التوابل. يعني صدقوني البنات هاد الطاكوس تيجي رائع وفي مذاق تيجي زوين. صافي غنعصر هنايا شويه الحامض ونخليهم يتشحروا مزيان. وغنضيف شويه الملحه لانني نسيتها، عاد تفكرتها. صافي غنبقى نخلط فيهم مزيان تنسجم ليا كلشي. انا هنايا راني زدت في البوطه كما شفتوا في الاول كنت ناقصاها على حساب البصله باش ما تحرقش. هنا ضروري خاصكم تزيدوا شويه في العافيه لان الدجاج خاصو ينشف من هذاك الماء اللي فيه. يعني خاص هذاك الدجاج كل كاع التوابل يشربهم. كيف ما شفتوا ان الدجاج راه ما بقاش فيه الماء نهائيا، يعني نشف من الماء. ضروري خاص الدجاج ينشف ليكم ما يبقاش فيه الماء باش يجيكم الدجاج بنين. صافي انا في هاد اللحظه قطعت بطاطا وغنقطعها، يعني ضروري خصنا نديرو بطاطا فريت.
يعني الطاكوس تيسرو بطاطا فريت تيجيبو، يعني تجي به بنينه بزاف. وبطاطا فريت انا قطعت على هذا الشكل بحال ما هكا، يعني غنديرها في الماء وعاد غنديرها في شي كاسرونه ونسلقها نص سلقه، يعني باش تجي في هذيك القرماشه. صافي غنبقى نقطع فيها بهذه الطريقه تنساليها كامله. يعني ضروري ما نقطعوها، نديروها في شي بانيو، يعني نديرو فيه الماء باش هذوك النشوات ديالها كاع يتحيدوا. ما شفتوا انا ضفتها في الكاسرونه، يعني زدت عليها نص معلقه كبيره ديال الملحه ومعلقه ديال الخل، يعني الخل تيعطي ديك القرمشه. صافي وغنديرها فوق النار ونخليها تغلي، يعني نص غليه، وغنسقطرها ونخليها تتبرد عاد نبدا نقلي فيها. صافي كما شفتوا انا هنايا راه درتها سخنت المقله والزيت، ضفت عليهم البطاطا صافي هنايا من بعد تبدا تحمر ليا بطاطا، راني غنحيدها تنكمل البطاطا فريت ديالي كلها.
خديت الخبز ديال التورتيلا، يعني الخبز ديال طاكوس. انا كنت هنايا مديراه في مجمد وجبدته، يعني حتى هو ندير لكم فيديو ديالو كيفاش يتصايب. يعني تيجي ساهل وتيبقى في الفريكو، ما تيخسر ما والو. صافي انا هنايا غنضيف الدجاج ديالي، يعني خليته يبرد. غنضيفه هو الاول، وعاد غنضيف عليه بطاطا فريت. واللي ما عندهاش هاد الصلصه يعني تكتفي غير بالكيتشوب والمايونيز، يعني تيجيو بنين بزاف. وتضيف معاهم شويه الحار، يعني اللي تيعجبو الحار. صافي. وغنضيف هنايا الفرماج المربع والخس. انا ضفتو اختياري، يعني مبغاش يدير الخس ما يديرهوش. صافي انا هنا غنشعل الاله ديال البانيني وغنحطهم فيها. نستعمل هاد الصلصه ديال الجيريان، يعني هي اللي تتكون عندي متوفره ديما في الدار، واخا شويه فيها الحرور ولكن تتعجبني. يعني تنخدم بها اي حاجه ديال البانيني، يعني اي حاجه تنخدم بها. صافي غنستمر هنايا تنكمل الكوز ديالي كله. يعني كما قلت لكم راني مشعله اله ديال البانيني وحاطه فيها اللي درت الاول. يعني اللي ما عندهاش اله ديال البانيني تقدر تستعمل غير المقله. كيف ما شفتوا معايا يعني تيتجمع بواحد الطريقه ساهله، وحتى العجينه ديال الخبز ديال التورتيلا ما تيتقطعش لينا، وتيجي على هذا الشكل وبالصحه والراحه. يعني تيجي بحال اللي كاين في المحلات، وتيجي بنين بزاف وما تياخذش معنا مجهود كتير. يعني هذا هو الشكل ديالو النهائي. اجيو معايا البنات نخرجوا من الدار ونخرجوا شويه من الطياب ومن الجو زوين، وقلت علاش ما نشاركوش معاكم يعني في هاد الجريده الزوينه. يعني اليوم عندنا الجو غزال بزاف، ما سخونش بزاف، يعني ما سخون ما بارد. يعني كما قلت لكم الجو فيه واحد الشميشه بارده وزوين، يعني ماشي بحال السيمانه الفايته كانت الجو سخون بزاف، يعني ما كانش يمكننا نخرجوا. وعجبوني هاد الوريدات، يعني عاطينا واحد المنظر زوين في هاد الجرده.
بغيتي تشعلوا
حبيت نصور لكم الفيديو. هو يدور عندي هذا كثير بالماء. الحمراء كاع الوريدات اللي تيشاهدوني.
الكاميرا، يعني ما يمكنش ليا نوري الوليدات، وكاين اللي ما تيبغيش يبين وجهه في السوشيال ميديا. انا عجبوني بزاف هاد النونوسات، يعني بالثمن زوين بزاف، يعني ما غاليش. يعني بالنسبه للوليدات، يعني اللي شريتينهم بحال هادو زوينين والثمن مناسب، انتي فرحوا بزاف. يعني كما قلت لكم، يعني هذا المحل فيه كل شيء. انا عجبوني هاد السويكات، يعني فيهم اللوينات وفيهم الاشكال، يعني فيه جميع انواع، يعني كل شيء فيه. المعالق حتى همايا، يعني كل شيء فيه زوين الصراحه. تقال انا يعجبني بزاف كما قلت لكم، يعني تأثمنه مناسبه، ما غالياش بزاف. انا بالنسبه لي هذا القلم ديال الحجبان خديته وغنجربه ونقول لكم البنات، يعني حتى هويا بان ليا يعني تعطي واحد اللون زوين. يعني حتى الفيلات ديال البنيتات الصغيورين حتى هما غزالين، يعني اللي عندها شي بنيته تبرعها. يعني صراحه قال كل شيء فيه غزال وعجبني بزاف. يعني داكشي كله مرتب، وعجبوني حتى هاد الشكيلات ديال السيلوات، يعني غزالين بزاف. يعني الا شفتيهم ما تصحابهمش نهائيا، راهم وسطهم ستيلو. يعني حتى المناظر فين حاطينهم، يعني عاطين واحد الجماليه. شوفوا هذا معايا حتى هما زوينين. يعني كما قلت لكم كل شيء فيه غزال. انا خليت لكم الاسم ديالو. دابا غندخلوا المرجان نشوفوا اشنو كاين فيه بروموسيون. بالنسبه للبنات هادو زوينين، كانوا تيديروا 10 دراهم، داروا ليهم غير 6 دراهم. يعني انا عجبوني خديت منهم. يعني كاين جميع الناس مديرين فيهم تخفيضات في الاثمنه. يعني بحال هاد لاطات ديال الدجاج، يعني تاهما تيدخلوا للفران، تاهما غير دايرين لهم غير 65 درهم.
وتا هاد الكويسات عجبوني. كما قلت لكم هاد الصينيات ديال الدجاج يعني دايرين فيهم بروموسيون زوين بزاف، يعني بالنسبه للكيكات لاي حاجه تدخلهم فران. وهاد المريبعين حتى هما عجبوني بزاف، حتى هما زوينين. انا خديت هادو يعني هما اللي خاصيني في الدار. من بعد ما تقديت يعني قلت ضروري نمشي ناكل الببوش، او تيعجبني. وبخصوص مع الجو شويه بارد يعني تاكليه احسن ما يكون الجو سخون. كيف ما شفتوا جاب لينا البلول، خليناه يبرد حيت البلول تاع الببوش ديما تيكون سخون باش ما يحرقناش فمنا. والبنات اللي عجبها الفيديو ديالي ما تنسونيش التعاليق وديروا لي لايك، واللي ما داخلاش عندي دير لي ابوني. وسمحوا لي الا طولت عليكم الفيديو بزاف.